السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل فطيرة شهد الملكة بطريقة جميلة جدا. مش هتاخد منك 10 دقايق. الأول حاجة هنعملوها هو الحشو. تمام. ومعانا كمان في الحشو كيلو لبن. الكيلو لبن ده يعتبر 4 كوبايات. تمام. على كل كوباية مفروض معلقة سكر ومعلقة كاسترد. تمام. فاحنا معانا كيلو لبن، نحط 4 معالق سكر و4 معالق كاسترد اهو. دي بقى للحشو 2 3 4. وهنحط 4 معالق الكاسترد. 1 2 3 4 اهو كده. ونقلبها بقى ونحطها على النار. ممكن طبعا الكاسترد تستبدليه بالنشا اهو. حطها بقى على النار وارجع لكم كمان بعد ما تخلص. وكده يا جماعه انا بعد ما طلعتها اهو من التلاجة، وكده يا جماعه بعد ما سبتها في البوتاجاز شويه على النار ولغايه ما استوت خالص وتجلد، هسيبها بقى تبرد وفي التلاجة ممكن شويه لغايه ما نبتدي يلا في الجلاش ونقول بسم الله. وكده يا جماعه يلا نبتدي نعمل الجلاش. اول حاجه معانا الصينيه دي اهو، اي صينيه طبعا اللي انت تحبيها. هندهنها الاول بالسمنه كده حبه كويسين علشان ما تلزقش كده خالص من تحت ولا يحصل لها اي حاجه. لازم تحط سمنه كويس كده بس ما تكتريش قوي برضو. ويلا نبتدي في الجلاش. انت ممكن تستخدمي بقى بالورقه الواحده بس انا هستخدم بالورقتين. ليه؟ علشان لما نحط طبقات السمنه فوق بعض يعني ما تبقاش تقيله خالص لما تيجي تاكليها. تمام. ابتدي كده هنحطه كده اهو كده اهو. وهنسيبه الحواف دي كده. تمام. هندهنها بشويه السمنه اهو، وعليها كمان سكر بودر اهو كده بالمنخل، وتديها كده حاجة بسيطة. بعد كده شوية لبن برضو اهو بنفس الفرشة السيليكون، اديها رشة لبن صغيرة كده اهو. ونبتدي نعمل الطبقة اللي بعديها. ناخده كده ورقتين. يلا بقى نستخدم تاني جلاش. احنا عملنا الناحية دي يبقى احنا هنعمل الناحية العكسية كده ليها اهو كده. ونظبطيها كده كويس بالطريقة دي. وندهن بقى السمنة اهو كده. ندهن سكر بودر اهو، رش كده رشاية حلوة اهو. ما تكتريش بقى سكر بودر قوي عشان ما تسكرش كده معاكي. وطبعا شوية لبن كده حاجة برضو بسيطة اهو. وناخد ورقة تاني ناخدها بقى الناحية دي كده اهو. دي فردانية فانا هحط تاني واحدة فوقيها اهو كده اهو. الجلاش يا جماعة طازة معايا اهو كده عشان تبقى ورقتين فوق بعض. وندهن يلا بالسمن اهو. ناخد سكر بودر اهو كده. ناخد شوية لبن. يعني الطبقات كلها تعمليها بنفس الطريقة دي، ما فيهاش اي تعب، يعني سهلة جدا جدا. وهتعملي كده حاجة فخمة تتشرفي بيها كده اهو. وناخد يلا ورقتين تاني كده اهو. الورقتين دول مع بعض كأنك كده واقفة بتلعبي، والله ما فيهاش اي تعب. احنا عملنا من جميع الجهات كده. دي اخر جهة اهو كده اهو كده. بعد ما ثبتها يلا ندهنها تاني. هندهن سمن
يعني ما فيهاش اسهل من كده والله. يعني مثلا اللي حابب يحط سمنه بلدي على السمنه العاديه دي تمام. اللي مش حابب يحط السكر البودر اللي في النص دي، يعني ما ينساش مسكره قوي، براحته برضه، ليه الحريه الكامله ان هو يعمل كده. اهو نحط بقى اللبن اهو، شويه لبن كده حلوين اهو كده. ونحط بقى يلا الطبقة اللي بعديها. وكده نشتغل كل الزوايا، يعني عايزين نعمل كل الزوايا اللي على الجنب دي. ونحط كده الاول السمن، بعد كده لبن اهو تاني كده، بعد كده السكر البودر، نحط كده على الجنب ده. بعد كده ناخد تاني كده ورقتين كمان اهو. هنعمل كده الجنب ده اهو، علشان كل النواحي تبقى محطوط فيها، عشان لما تيجي تتقفل كده. وادي كده التانية فوقيها اهو اهو كده. نمسك بعد كده يلا السمنة، هي اصلا هتبقى طرية من جوه، نحط فيها سمنة كده ولبن كويس اهو. كده سكر البودر اهو، نحط كده تاني. نشوفوا ايه الناحية اللي ما فيهاش كويس، فانا احط من الناحية دي كده. ناخد كده المظبوطين كده من فوق بعض، في من الناحية دي وفي من الناحية دي اهو كده اهو. نحط لها كده سمنة بس كده، هنحطوش غير كده عشان نحطه الكاسترد اللي عاملينه اهو. نبتدي كده نضيف الكاسترد يا جماعة اهو. بعد ما سبته شوية كده اهو، نبتدي كده نضيفه اهو. هو سخن شوية اهو، بس كده مش هضيف تاني، لان كده احنا هنعمل صينيتين. باقي الكاسترد هسيبه للصينية التانية. وكده اهو نبتدي نحط السمنة كده على الاطراف كلها كده عشان نبتدي نقفل اهو. نقفل كده الصينية اهو كده، ونحط تاني سمنة ولبن اهو، سمنة ولبن والسكر البودر اهو. حط كده شوية اهو كده. ونمسك الطبقة اللي بعديها نحط فيها سمنة اهو برضو اهو كده. قفليها كده بقدر الامكان. نحط يلا كده سمن اهو اهو.
نحط لبن، نحط السكر البودر، يعني نفس الطبقات اللي عملناها كلها نعملوها برضو كده من فوق اهو. وندهن بقى بس الناحية اللي بعديها كده بالسمن اهو كده بالطريقة دي. نبتدي نقفل كده تاني الجنب ده اهو كده. ندهن كده حاجة بسيطة هنا كده اهو كده سمن كده. نضيف لبن اهو كده على جميع الاطراف كده والجوانب كده. هضيف السكر البودر اهو. بعد كده نشوف بقى الطرف اللي بعديه اهو، نعمله كده سمن اهو، نفرده كده، نعمله كده سمن هنا تاني كده ولبن وناخد كده الطرف اللي بعديه اهو اهو كده. نعمل كده سمنة ولبن اهو. بعد كده نمسك بقى الطرف ده نحط كده فيه كده سمنة اهو كده اهو. نحط كده برضو فيه سمنة كده ولبن الطرف اللي بعديه اهو نفرده كده كويس اهو كده. نبتدي نضيف اخر حتة كده اهو نطلعها كده اهو كله كده. خلصنا الاطراف كلها كده اللي طلعناها من الصينية اهو. هنسقي بقى كويس بالسمنة واللبن اهو كده عشان هنحط الطبقة اللي من فوق ونسويها اهو. ليه اخر طبقة كده على الاطراف اهو هناخد كده اهو. هتتحط كده اهو يا بنات. بعد كده هندخلها كده الاطراف. هنمسك كده بمعلقة اهو بمعلقة كده وهندخل الاطراف كده فيها اهو كده. شايفين ازاي؟ هنمسك كده المعلقة كده نرفعها وندخل الاطراف اهو كده كده اهو. بصي كل طرف احنا هنرفعوها بس كده بالمعلقة وندخل اهو كده
اهو، وندخل كده. ومعانا اخر حتة اهو، دي هندخلها برضو كده اهو بطرف المعلقة، وكده بتكون هي اهو خلصت. نسقوها كده باخر طبقة بالسمن واللبن اهو كده اهو. شربناها كده كويس، واللبن اهو اهو كده، حاجة بسيطة. وكده اهو يا جماعة بعد ما خلصتها، طبعا هي خدت منه نص كيلو جلاش الصينية. هدخلها بقى على الفرن على نار متوسطة، وهوريكم بقى بعد ما تطلع من الفرن الشكل الجميل الحلو اهو. وكمان هوريكم في النص ازاي هتبقى الطبقات جميلة. خليكم معايا يا جماعة. بعد ما طلعتها من الفرن شايفين ازاي التحمير يعني لونه اصفر ازاي، وهي منفوخة كده وحلوة، يعني شكلها فظيع خالص يجنن. نبتدي بقى نسقيها على طول باللبن اهو. هسقيها كده باللبن علشان تطرى شوية اهو. اهم حاجة ان احنا نحط لها اللبنات دول، لان هما اللي هيطروا وشها كده ويخلوها زي العسل اهو. وكده بعد ما حطيت لها اللبن هحط لها كمان شوية سكر بودرة كده، شكل جميل وحاجة حلوة اهو. بس كده ابتدي اقطعها لكم، ممكن تقطعوها مربعات او مثلثات. ابتدي كده اطلع لكم حتة عشان نشوف القوام بتاعها من النص. الله الله على الجمال اهو. نبتدي كده نحطها في طبق التقديم اهو. القوام بتاعها جميل جميل جميل. شايفين الصوص من جوه ازاي حلو، اللي هو الكاسترد، يعني مفيش احلى من كده، مفيش جمدان احسن من كده اهو اهو. شايفين بقى الطبقات بتاعتها؟ هوريكم بقى الطبقات بتاعتها من جوه اللي احنا عملناها، وازاي ان هي طرية خالص وجميلة اهو. حتى كسرت فيها رائع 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 اهو. بصوا كمان من جوه وكمان من ورا، يعني قوامها جميل جدا جدا جدا. تستحق ان انتوا تعملوا لي لايك وتشجعوني بقى على الوصفة الحلوة دي، فطيرة شهد الملكة. سلام عليكم.